مساء الخير. شفت مقطع منتشر لعبد الفتاح عسيري في حواري جدة يلعب، والله زعلت. ما زعلت انه يلعب في حواري جدة، عادي النجوم كلهم يلعبوا في حواري جدة. زعلت انه بهذا الوزن. يعني انت رحت لعبت في نادي ما توفقت فيه، او مدرب ما اقتنع فيك، عادي استمر في التمارين، اجتهد، بيجيك مدرب اخر يقتنع فيك، بيجيك عقد من نادي اخر. اثبت للناس والجماهير والعالم كله ان انت يعني الغلط من المدرب مو منك، انه انت عندك بس ما لقيت الفرصة في النادي. مش معقول شفت وزنه، يعني معقول انت مثلك مثل مصطفى بصاص، جاته اصابة، مشاكل في النادي. مصطفى بصاص كان من افضل اللاعبين في الكرة السعودية، كان لاعب شاب واعد، والله المهارة اللي عنده ما يمتلكها اي لاعب في الدوري السعودي. شوف فين.